انا احب الاطفال يا عيال. هاي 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 ارحب سعود. ارحب. من زمان ودي اسلم عليك. ها؟ والله من زمان ودي اسلم عليك. وش اسمك انت يا ابوي؟ صالح. كم عمرك؟ 8. 8 يا بعد عيني. تدرس؟ ايه. اي صف؟ ثاني. ثاني يا بعد عيني. يلا يا بابا ابي يلا. سنابك. ها؟ ابي سنابك. على خشمي. ضيف. والله ابشر بالسعد ان اضيفك واسولف انا وياك. يلا. على خشمي. عندك حساب في التيك توك؟ ايه. وش حسابك طلع؟ حاط قرآن. حط حط خليني ارجع. أعطيناك الكوثر فصل لربك. ابعادي حاط قرآن ابعادي بطل. هذا حسابك؟ إيه. اسمك صالح؟ إيه. والصورة هذه من هي صورته؟ خلت صور خد. عشان ما يجيك حظر. ها؟ شو ابو السعد؟ وش رايك اصور هناك مقطع؟ وش احط لك اغاني؟ مو لازم اغاني. وش تبغى؟ اي شيء. هذا مدن اغاني. وش تبغى؟ وش تبغى؟ احط اي شيء. ادور انا، وش تبي؟ بس اغاني لا. ما تبي اغاني؟ لحظة دقيقة. ما شاء الله تبارك الله. اذكر الله تكفون. تكفون اذكر الله والله. يلا. اصور وياك هذا وندري. اذكر الله تكفون يا عيال ما شاء الله. هو اختار قال ما ابغى اغاني ابغى قرآن. ما شاء الله. يقول لك مني والله ابشر والله بالسعد دامك تحب الدين وتحب ربك والله انا اخلي حسابك يضرب. عندك اخوان؟ ايه. ما شاء الله كم؟ اخت. ها؟ اخت. اخت واحدة. إيه. وكم عندك اخو؟ ما ابن دراج، لحالك انت؟ لا اختي وانا بس. ابشر والله في السعد. وش اللي انت تحبه هواياتك وش هي؟ ودي اسافر. ايوه. اسافر مكة وكذا. تبي تروح مكة؟ تبي طيارة خاصة؟ ابشر والله بالسعد. ابى احجز لك انا طيارة. انت والوالدة واهلك كل ابوهم وعلى حسابي. هذه هدية مني لك انت. لانك انت طال العمر ما شاء الله تبارك الله تحب القرآن وحسابك كله قرآن وتحب تبي تروح مكة. ابشر والله بالسعد. انا ادري انه ما يقصركم شيء وادري ان هذه بس هذه مثل ما انت عزمتني القهوة انا بقول لك انا بعزمك على مكة. خلاص؟ زين بابا؟ اذكر الله تكفون يا عيال، تكفون اذكر الله. يلا انتبه على روحك يا بابا. يلا. باي باي. وسلمني على الوالدة وسلمني على الوالد وسلمني على اختك الصغيرة. زين بابا؟ زين. باي باي. يلا مع السلامة. يا هلا. الله يخليه لك ان شاء الله. ويحفظه ان شاء الله. باي باي. سلم عليهم. يلا باي. يقول شكرا. راح مع امه.